السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ اهلا بيكم معايا النهارده. باذن الله هشارككم فطارنا. فطار سهل جدا وسريع وما بياخدش وقت وكمان في نفس الوقت اقتصادي. هنعمل البرياني بطريقه جديده مختلفه. عندي هنا قطعت بصلايه شرايح ومعاها زيت، وهخليها على نار هاديه جدا لحد لما تدبل وتاخد لون. بس اهم حاجة تعمليها على نار هادية لان ده اللي بيديها الطعم الحلو. مش هضيف معاها اي حاجة خالص غير شوية ملح تساعدها في ان هي تدبل. وده هنا كده وصلنا للمرحلة اللي احنا عايزينها. هبتدي احط دلوقتي الفلفل الحراق لورا، القرفة، كمان هيل، وعودين من القرنفل، ده كله صحيح. وهقلبهم كده. نزلت معاهم بطماطمايه مقطعاها صغير وجزرايه مبشوره، برضو هسبكهم مع بعض شويه كده. يعني ادي كل حاجه حقها كده في التسبيك عشان تطلع الطعم معاكي حلو. نيجي بقى لمرحله البهارات التانية اللي هي المطحونه. عندي هنا حطيت فلفل اسود، وحطيت شوية من الكزبرة المطحونة الناشفة، وهحط جنزبيل أو زنجبيل، وهحط كمان معلقة من الكركم أو الكاري اللي موجود عندك، أي حاجة منهم يعني تأدي الغرض يعني. ومعلقة كمان من بهارات الفراخ، أنا بحب قوي بهارات الفراخ، بتدي طعم حلو قوي. وهقلب كده لحد لما ريحة البهارات دي كلها تطلع، وبرضو تاخد لها تحميصة كده مع الكلام اللي نزلناه كله ده في الأول. كل ده بيدي طعم على فكرة يا جماعة، ما تستعجليش في الطبخ، اعملي كده ايه واحدة واحدة، الدنيا معاكي هتفرق كتير يعني البصل اللي عملناها في الأول دي طعمها بيختلف تماما انك تعمليها على الهادي او انك تعمليها على نار عالية، فرق جامد جدا في الطعم. دلوقتي بقى اللي انا هعمله الاختلاف بقى في طريقة البرياني. الناس بتعمله او انا عملته معاكم قبل كده بلحم وبفراخ، انا بقى هعمله النهاردة بفراخ، بس بفراخ مش قطع ولا صدور. انا هعمله بمفروم الفراخ دي، صدرين فراخ، متخيلين 2 بس عملوا الكمية دي، صدرين 2 من الفراخ فرمتهم في الكبة على التقطيع يعني، او قطعيهم بايديكي صغير خالص يعني اللي يريحك. بس انا ما بحبش اجيب المفروم جاهز بصراحة، انا بفرمه في البيت. برضو هديها كده تشويحة بقى دي على نار عالية علشان مش عايزة الفراخ تنزل ميتها، واضغط عليها كده علشان تفلفل زي ما انتوا شايفين، ما تبقاش كتل. طبعا هظبط بقى الملح لان احنا ما ضفناش ملح غير شوية في الاول، وهنزل عليها بشوية صغيرين جدا من المية. هتشوفوا كمية المية صغيرة قد ايه. اصلا الفراخ كده كده ما بتاخدش نار، ودي كمان مفرومة يعني اقل كمان من الوقت العادي. شايفين يا دوب شوية مية صغيرين، لان الخضار كمان لما غطي عليها وكده والبصل وكل الكلام ده هينزل كمان شوية من المية بتاعته. اهو شايفين هي دي كمية المية اللي احنا عايزينها. ده كده كمية رز انا سلقتها في مية وملح وخل وصفتها كويس قوي. ده رز بسمتي اديته 3/4 سوا، وهنزله على كمية الفراخ اللي انتوا شايفينها دي، وهسويه كده بالمعلقة. عشان كده انا قلت لكم لان الرز مستوي 3/4 سوا والفراخ كمان مستوية تعتبر، فكمية المية اللي حطيتها مع الفراخ قليلة جدا. دي لما تغلي هتطلع بخار، البخار ده هيكمل الوقت اللي باقي للرز عشان يستوي. كده هغطيها وهسيبها شوية وهوطي عليها خالص خالص. اهم حاجة على نار هادية عشان ما تتلدعش منك او تتلسع منك من تحت.
بعد 10 دقايق كده جبت كمية الزبيب وحطيتها في جنب. انتوا عارفين ان مش عندي كله بيحب الزبيب، انا ما بحمروش بصراحة، بحطه بالطريقة دي بيبقى جميل جدا. وعندي هنا ده زعفران، بس انا ما استخدمتش الزعفران الطبيعي، استخدمت لون الزعفران ودوبته في شوية مية سخنة ونزلته على الجنب التاني، بحيث لما اقلب الكلام ده كله يبقى عندي رز على احمر شويه او على بني، ورز اصفر، ورز اورنج، ورز ابيض، فبيبقى شكله حلو قوي. هوطي عليها خالص خالص وبعدين نشوفها مع بعض. وطيت عليها لمده بالظبط تلت ساعة، وقفلت عليها وسبتها 10 دقايق، وده شكلها. قلبتها بقى في الحلقة في الصينية. ويا رب يكون فطارنا النهاردة عجبكم. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب. مع السلامة.